وبعض المقدمين، بعض مقدمين البرامج السياسية غادروا قناة عراق الحدث بسبب أنه فتحوا ملفات، يردون يفتحون ملفات على سين وصاد من الأخوة السياسيين في سبيل ابتزازهم و ياخذون من عندهم اموال مقابل غلق هاي الملفات. يا ربي، فغادروا. يا ربي، يعني هذا مؤشر عندك؟ هذا مسجل. لا، اخ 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 اخ. نعم مسجل، مسجل، نعم مسجل. بعض اللي عملوا بالقناة، هسه ما احكي سياسي او غير سياسي. اي لا، مقدمين برامج، مقدمين برامج ما نعلن عن اسماء، بس موجود عليهم يعني تسجيل بالصورة والصوت ان هم حاولوا ابتزاز سين وصاد، وقلنا لهم تفضلوا طلعوا برا. الله اكبر. نعم، احنا ما بهالطريقة، نعم بهالطريقة احنا لا نساوم ولا نجامل على حساب العراقيين ابدا. وانا اكرر رسالة، هسه بالكواليس يحكيها بس علني؟ لا، احكيها علني. لا، هو يعني يحكيها علني؟ نعم، هو يحكيها علني، انه انا اريد استخدم المنبر هذا الشاشة لباب رزق، لغرض انه باب رزق وانا هذا البرنامج راح يجون يخلون به 100,000 دولار، وهذا البرنامج يخلون به 100,000 دولار، بس نطرح الملف الفلان لفلان وملف الفساد الكذا. قلنا لهم تفضلوا طلعوا برا. قناة عراق الحدث لا ترحب به الشخصيات ابدا، قناة مستقلة. يعني غادروا مقدمين بسبب، نعم، وموجود عليهم تصوير فيديو، صوره وصوت، انطوني بعض الاخوان قالوا يابا هذا اللي تفضل شوف شلون قاعد يساوم وشلون يتحدث مع السياسيين.